وكما من الله على قريش بإطعامهم من جوع وتأمينهم من الخوف، فقد من الله عز وجل على مصر بذلك في عهد سيدنا يوسف عليه السلام، بأن جعلها سلة لغذاء العالم القديم وسبباً في إنقاذ البشر من المجاعة الإقليمية التي كانت تعصف بأمم وشعوب كاملة حولها. وقد قال الله تعالى: اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وقال تعالى: ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. انتوا حسيتوا بالآيات معايا؟ الآيات دي كانت بتوصف الأمن والأمان اللي عاشت فيها مصر من آلاف السنين، ومش بس هي، عاش كمان كل الوافدين ليها اللي جايين من كل حد وصوب على اختلاف مقاصدهم ومراميهم وأديانهم. بالمجمل كانت مصر القديمة مركز ومحور العالم القديم، وكانت مصر وزي ما يقال وبضدها تتميز الأشياء. بس على ما يبدو أن المعلومات الواردة من عمق الحضارة المصرية القديمة اللي أسسها أجدادنا المصريين والمصنفة كحضارة بدائية كانت أكثر رحمة ونزاهة وحسن خلق من حضارة الرجل الأبيض الأنجلو ساكسوني اللي ما يزال بيظن أنه الأرقى وأنه صاحب الحضارة الحديثة والأعظم على كوكب الأرض. مش عارف إزاي، بس مش مشكلة، خلينا معاهم. رغم أنها حضارة جابت لنا الرأسمالية المتوحشة اللي سحقت ملايين من الفقراء حول العالم ودفعتهم للعمل لحساب حفنة من الأغنياء اللي بيسيطروا على كل شيء على كوكبنا وعايشين في قصورهم في عواصم الدول الكبرى. وقل صدق الله: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. والعبرة هنا مش بعموم اللفظ لكن بخصوص السبب، وما فيش غرابة في سماع أصوات مصرية من فترة للتانية بتطالب بالعودة للفرعونية. طبعا هم بيقصدوا حضارة مصر القديمة، والسبب ده هو الرغبة في استعادة العظمة والمكانة اللي كانت عليها مصر القديمة في عيون ونفوس شعبها من المصريين، والرهبة في عيون ونفوس الأمم والشعوب المجاورة لمصر وأيضا جميع شعوب العالم. والحقيقة أن قدماء المصريين بنوا حضارة استطاعت أن تبهر العالم بعظمتها وتلهمه بعجائبها التي ليس لها مثيل في العالم. وعلى فكرة العظمة والفخامة دي كانت سبب في ظهور حركة ظهرت في القرن اللي فات اسمها حركة إيجيبتومينيا. الحركة دي معناها الهوس بالمصريات، الحضارة الغربية مهووسة بالمصريات أو بالحضارة المصرية القديمة في شكل آثارها المعمارية، معابدها، منتجاتها الحضارية الأخرى اللي هنتكلم عنها باستفاضة في الحلقات القادمة، إلا دليلاً على تجاوز تأثير الحضارة المصرية القديمة لحدود مصر الجغرافية إلى العالم أجمع، خاصة في أوروبا والأمريكتين. وعلى فكرة ده دليل على تأثير الحضارة المصرية خارج حدودها اللي وصلت لأوروبا وأمريكا والعالم كله. على فكرة ده كان بعد الحملة الفرنسية، وخاصة بعد فك رموز حجر رشيد على يد الشاب الفرنسي شامبليون اللي هنستعرض قصته وهنتشارك معاكم معلومات ربما لا يعلمها الكثير عن الجهود التي بذلت لفك رموز حجر رشيد. فازاي لو أدرك الغرب حقيقة الحضارة المصرية القديمة وتوحيدها وأخلاقها وقيمها السابقة لعالم اليوم في القرن ال21؟ وده اللي هنحاول نسلط الضوء عليه ليكم أعزائي المشاهدين. ما وراء الأهرامات خطوة على طريق استعادة الوعي بأهمية التاريخ المصري القديم وأهمية استرداد حقنا في الرواية وأهمية استرداد حقنا في رواية تاريخنا المبهر بعلمه وإيمانه وقيمه للدنيا كلها. ما وراء الأهرامات خطوة للتأكيد على أن دراسة التاريخ لا تعني مجرد الاطلاع على الوقائع والأحداث التاريخية التي مرت على الإنسان منذ خلق الله عز وجل الأرض، لا، وإنما تعني التعمق في دراسة وتحليل هذه الأحداث والوقوف على المواقف في محاولة للخروج بفائدة يستنير بها الإنسان في عصره لحاضره ومستقبله ومستقبل أبنائه إن شاء الله. وبكده خلصت الحكاية، ونشوفكم في حكاية جديدة وحلقة جديدة إن شاء الله. وحتى ذلك الحين أستودعكم في أمان الله. لما بيقول خلقت كل شيء وحدي ولم يكن بجواري أحد، انتهى الموضوع. زي ما احنا عارفين من مصلحة الكهنوت إنه هو يبقى فيه 2800 إله، كل إله له مسجد وكل إله له قرابين، ولم من الناس بقى يسترزقهم ويلموا ضرائب ويلموا جبايات. وكذلك الملك والحاكم يهمه ان يكون في 2800 حزب ويخبطوا البعض عشان هو تسلم له الامور وهو قاعد فوق ويستغل الناس. وتكون النتيجه ان التاريخ الفرعوني كله مزيف، واللي وصل لنا من هذا التاريخ محرف تماما، ولان اللي كتبه الاقوياء.